جبري جبري قومي نفطر سوا. جبري جبري انت نومك تقيل كده ليه جبري؟ يا نهار اسود زينب زينب يا نهار اسود يا نهار اسود يا زينب بنتي يا زينب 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 ايه خير يا عمتي؟ بسم الله الحقيني يا زينب خير الحقيني بحاول اصحي جبريه مش بترضى ترد عليا ايه تعالي تعالي بسرعه يا ساتر يا رب يا رب يا ساتر يا رب بسرعه شوفي اللي احنا فيه ده استر جبريه بسم الله الرحمن الرحيم استنى كده اشوف النبضه بسم الله ربنا يستر يا رب استر يا رب لا تمام لسه عايشه يا عمتي بصي خليكي جنبها وانا هنزل اجيب دكتور بسرعه ايه تسيبيني ايه لا انا اعصابي سايبه انا هكلم مروان ولا حسن عمتي انا هكلم مروان ما تقلقيش بس انت لازم تقعدي جنبها ولو حصل حاجه اتصلي بيا يلا خليني امشي شبري شبري اوعي تموتي قومي يا جبري قومي انت ايه عايزه تسيبيني ازاي تسيبيني في الدنيا دي لوحدي انت ايه يا وليه حتى في الموت ما بتفكريش الا في نفسك جبري انت مش هتموتي انت هتعيشي يا جبري امال ايه قلت تموت قال لا جبري جبري امال انا همسك في خناج مين يا جبري حرام عليكي جبري قومي حبيبتي قسما بالله العظيم لو ما كنت تقومي هزعل منك ومش هسامحك كمان جبري خلاص مش هزعل منك ابدا انا مسامحك يا جبري يا جبري حرام عليك حرام عليك يا جبري ما توجعيش قلبي حرام عليك يا جبري حرام عليك ما توجعيش قلبي مش عايش قلبي يا جبري أيوة يا محروس هو خرج دلوقتي عايزك تفضل وراه وتعرف لي مكان نعيمة ما تقلقش يا محروس اللي انت عايزه هديهولك بتتكلمي بجد؟ محروس؟ لا عيني لا مش هيغيب عن عيني لحظة هو قدامي قدامي يلا سلام عليكم سلام محروس محروس استنى استنى بكلمك عايزه ايه؟ عايزه ايه؟ رايح فين؟ شغلانه كده شغلانه شغلانه ايه؟ تعالى هنا هو انت وراك حاجه؟ رايح فين وسايبني في البلد دي لوحدي؟ بقول لك ايه؟ اقعدي في البيت لحد ما اجي لك يا بت يا سلام وافرض بقى فتحي ولا شمس جم وقالوا لي يلا بره اقعد انا استناك في الشارع؟ ما حدش هيقول لك حاجه ما حدش هيقول لك حاجه طيب هات فلوس ايه؟ هات فلوس شوفي انا ما بكرهش في حياتي قد اللي يقول لي الكلمه دي ما ببقاش طايق نفسي وبتجنن ايه محروس في ايه افرض طب جعت ولا عايز اشرب ولا اعمل اي حاجه عايزه فلوس صوموا تصحوا صوموا تصحوا منك لله بعيد شكلي اخس حسبي الله ونعم الوكيل ايه الاحساس اللي جواكي ده يا زين بس انا غصب عني لما شفتها تعبانه ومش قادره تتحرك حسيت انه ده ذنب ابويا وربنا بيخلصه منها حسيت براحه غصب عني معلش غصب عني والله لا يا زينب
ما تمشيش ورا الأفكار دي، هتندمي عليها بعد كده. جبرية مهما كان تبقى جدة ابنك وأم مروان. في ايه؟ في عرض ربنا، ابعدي عني وسيبيني في اللي انا فيه. انت تعرف ربنا انت؟ اسمعي، من النهارده انت مش هتتحركي من مكانك، ولا كلمه هتطلع من حنكك الا باذني انا. انت فاهمه؟ انا هنا الكل في الكل، واللي ما يسمعش كلام سينا يستاهل اللي يجراله. اوعى تفتكر ان انا خايفه منك، ولا خايفه من هنا، ولا حتى خايفه من الموت. لو انت فاكره كده تبقى غلطانه. عايزه تفهميني انك مش خايفه من الموت وحابه تقعدي هنا اهو؟ محدش بيحب السجن حتى لو كان في بيته. ايوه هو كده. عايزاكي تقولي الحقيقة، عايزاكي تكوني واضحة معايا عشان أحبك. عندك حق، أنا أعترف بكل الحقيقة، بكل حاجة عملتها، وهقول إن أنت كنت معايا وماشية ورايا. مش هخاف ومش هنكر أي حاجة تانية أبدا، لأني زي ما بقولك أنا مش خايفة. لعبة جديدة دي إياك ها؟ لا يا زينة، مش لعبة. أنا عايز أعرفك بس الناس اللي أنت مسنودة عليهم وفاكراهم في ظهرك، أول واحدة حيرموها في النار انتي، إن كان عادل ولا لبنى ولا ريم.